هلا واهلا بيكم، ان شاء الله رمضانكم مبروك يا ربي، وان شاء الله ما يزيدكم كل الخير والصحة والعافية. حبيت نعمل الفيديو هذايا spécial رمضان و surtout surtout للنساء. بربي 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 ما تخليوش الشهر هذا يتعدى واحنا من الصباح للصباح شنيا باش نطيب، شنيا عندي قضية، فلان شاهي، شنيا ولدي، بنتي، راجلي. بالله بالله profitez، روحانيات طالعة على الاخر. ادخلوا لرواحكم، غوصوا لرواحكم، اسمعوا رواحكم، اتصلوا برواحكم، ادعيوا ربي بالله في قلوبكم، اذكروا، اقراوا قرآن، تدبروا، صليوا، اعملوا الحاجات هذيك الكل اللي بالحق باش كي يوفى شهر رمضان تقول واو السنة استغليتو برشا. الشهاوي والدليل bien sûr ما فيها بيس، اما بالله ماذا بيكم تنظموا شوية حتى planning متاع الجمعة ولا متاع 10 ايام متاع التطيبات، خاطر نحنا كان une fois ما عملتش programme ك متاع النهار باش يقعد نهار وطول وانت تخمم شنو عندي وشنو باش نقضي. donc عيشكم عيشكم عيشكم، خصوا شوية وقت لرواحكم. كل واحد شنيا جو، كيفاش يقرا ولا كيفاش يفهم ولا كيفاش يتدبر اما خصوا وقت باش تتصلوا برواحكم، خاطر هذاك يعلي الروحانيات ويخليكم تنجموا تكونوا اقرب لربي واقرب باش تتمتعوا بالحق بشهر رمضان، خاطر يتعدى فيسع فيسع فيسع. هيا bye bye، وان شاء الله رمضانكم بصحة وعافية. bye bye.